السلام عليكم، اهلا وسهلا الغزالات ديالي. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير ويلقاكم الفيديو ديال اليوم بصحة جيده. كيف كتشاهدوا معايا البنات، اليوم فيديو جديد على قناتنا فضاء سلوى. كنتمنى ان شاء الله يلقاكم في احسن الظروف. la vidéo ديال اليوم كيف شاهدتوا معايا بديتو معاكم من الصباح هكذا واحد الجو اللي زوين وشاركتوا معاكم كيف شاهدتوا معايا في البداية ديال la vidéo. وهنا البنات من بعد ما وجدنا فطورنا وهاد المخيمرات الغزالين في هاد الجو، في هاد الطبيعة الرائعه، ما شاء الله واحد الجو غزال ما شاء الله، اللهم بارك يا ربي. قلت نشارك معكم هاد الفيديو في هذا النهار هذا. صراحة ما سخيناش بهذه الأجواء الزوينة، وإنما ضروري من هذه اللحظة هذه. اليوم البنات إن شاء الله غادي نرجعوا بحالتنا من جبال شفشاون لمدينتنا سلا. كيف كنعرفوا كاملين دابا المقبلين إلى الدخول المدرسي إن شاء الله، وضروري هكا من الاستعدادات والتغليف ديال الكتوبه، ومهم راكم عارفين ضروري من الاستعدادات ان شاء الله بحول الله. وصافي بالنسبة لهذا النهار هذا اللي غادي نرجعوا فيه، بديت معكم la vidéo من الصباح من بعد ما وجدنا فطورنا، وهكا درت معكم واحد الجولة اللي خفيفة ظريفة هكا في الطبيعه. وهنا قالت لينا مسكينه الوالدة ديالي والو غنديروا الرفيسه من نهار جينا ما درناهاش، ايوا اليوم قالت لينا نديروها. قلنا ليها مرحبا، نيت الجو كان بدا كيبرد صراحة واحد شوية والجو زوين، قلنا ليها علاش لا نوجدوا الرفيسه، ودارتها لينا بالتريد اللي كيصدق معاها وكيجي غزال بزاف ان شاء الله. هكا شي وقيته ودير معكم فيديو ديال التريد بوحدو كيفاش كيصدق لها وكيجيها زوين وكطيب، ماشي غير وحده هكا كطيب كمية كثيرة في المقله ودغيا كتزرب عليه تبارك الله. وهنا حتى في التقطاع البنات انا كنت كنقطعو صراحة بالمقص، قالت لي لا هاد الطريقة هذه زوينة، كتاخذ واحد الكمية ديال التريد كيف شاهدتوا معايا وكتقطعها هكا بالموس، تاخذوا قطاعه اللي تقطعوه عليها وكيجي رقيق. هانتوما كيف شاهدتوا كيجي غزال صراحة، كيجي كيحمق بحال الشكل ديال الرزيزه نيشان. انا المريقه ديال الرفيسه ديالنا ما شهيتكم وخيركم في ديوركم كيف كنقولها لكم دائما، وحتى نتوما بصحتكم وراحتكم واللهم دومها نعمه يا ربي. صافي انا فقط كنشارك معكم شنو وجدنا هكا، وكنشارك معكم الاجواء الزوينة وكل ما هو ايجابي وزوين بحالكم. صافي كان هذا هو الطبق ديالنا اللي وجدنا في هذا النهار هذا. ومن بعد البنات راه قطعنا هكا ال dessert ديالنا كيف غتشاهدوا معايا. صراحة واحد الاجواء زوينة. هاد الدلاح البنات راه بلدي هذا راه ديال الغرسه صراحة زوين بزاف، والبطيخ حتى هو بلدي، كل شيء طبيعي ما شاء الله. واحد الاجواء اللي زوينة وكل شيء bio كيف كنقولوا. وحتى هاد العنب هذا البنات راه ديال الداليه، ما مداوي ما حتى حاجة، طبيعي وزوين بزاف. وكل شاركت معكم كل ما هو صحي صافي البنات، كان هذا هو la vidéo ديال اليوم. ومن بعد هنا راه شدينا الطريق البنات من بعد ما تغدينا، اكيد ارتاحينا البنات واحد شوية وحتى برد الحال، عاد شدينا الطريق. كانت شي شوية هكا الشميشه كيف كنعرفوا ديال العشية، قلنا غير يبرد الحال ان شاء الله ونتوكلوا على الله ونشدوا الطريق، والحمد لله وصلنا على خير وبخير. انا كندير لكم دابا المونتاج، انا راه في مدينة سلا، راني وصلت الحمد لله لداري على خير وبخير، وقلت حتى نرتاح عاد نشارك معكم هاد la vidéo هذا اللي كان. وفي هاد المناظر اللي شاركت معكم في الطريق وهاد الطبيعة الرائعة وهاد الجو الغزال، صراحة ما سخيناش وليداتي حتى هما ما سخاوش، ولكن راه ضروري قلت لهم راه المدرسة دابا، والله يجعل شي بركة الحمد لله. وغنقول لكم نخليكم مع هاد الاجواء اللي شاركت معكم في الطريق الزوينة، وتهلاو ليا في راسكم، وان شاء الله نرجع معكم فيديوهات مقبله باذن الله. علاش لا، وما تنساوش ليا التعليقات والتشجيعات ديالكم اللي كتخليني انني نزيد نشارك معكم ون partager معكم هكا les vidéos، علاش لا. وغنخليكم البنات هنايا تستمتعوا معايا وتهلاو ليا في راسكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات مقبله باذن الله. مع السلامة. يا.